قبل الوقت دنيا كيعجبوها البراج. بصح الحسين كيعجبوني البراج. فين شتي اخويا؟ باش عرفتي كيعجبوني البراج؟ عمرك شتيني ماشي برهوش؟ لا الدنيا كيعجبوها البراج. يلا ويا اختي عيشه كلشي القلب. الدنيا كيعجبوها البراج. هذا زيدو على حريوده. قالت لك عجبوني الدراري عندهم 12 14 عام. حماره هاد الهضرة بنادم ما يقولهاش حتى بالضحك. بصح حنا ما حكموا على حتى شي واحد، باقي ما تحكم حتى واحد. نهاية تحكموها نقولها لكم. هاد الموضوع ما بقيتش كنهضر عليه. الله يعطيك الصحة نورا. ما كنهضرش عليه. من نهار غيتحكموا غنقول لكم راه تحكموا. ما تحكم حتى شي واحد. عرفتي باش ضحكتني حريوده؟ قالت لهم هذيك الشارفه ديال بلجيكا اللي عزيز عليها صحاب مولات البيران، بحال اللي كانت تضرب معايا الطاسه في البيران. قالت لهم عزيز عليها اللي كتمشي للبراش قد ولدها، وهي هي مصاحبه مع واحد عنده 26 عام. قسما بالله وهذا الرزق الخوت، مصاحبه مع واحد عنده 26 عام كتقيد ترورقيه وياه. وقالت لهم انا كان يعجبوني البراش. ولكن واحد الفيديو قلتي حكموه، قلتي الزكي حكموا عليه ب6 سنين ماشي ب3 سنين. ودابا انت سولتيني على نادا الزكي حكموا عليه ريمكوس اسماء واحلى اسماء. اختي الزكي حكموا عليه في واحد l'affaire ما عندها حتى علاقة مع هذيك الشيء، على affaire اخرى. je connais ton mari. دابا هادكا قال لي je connais ton mari. انشاش جاوب القحبه. Je connais mon mari. Tu parles pas de mon mari ici, d'accord؟ تجمع كرك خير لك. انا نقولها لك هنايا، je parle pas de ma famille، je parle pas de mon mari، je parle pas de ma، d'accord؟ Donc الا كتعرف اخويا راجلي هذاك mon ex-mari، الا كتعرفو مزيان ما تجيش تكتب لي هادشي هنايا فتكتبليش هادشي هنايا، حيت هذاك السيد بعيد على السوشيال ميديا وفاميلتي وعائلتي. راجل وبعقلك، tu le connais ولا يا؟ Alors mon mari il est très connu هنا في بلجيكا، في بروكسل، كلشي كيعرفو، طنجه كلشي كيعرفو. Mais ما كنهضرش عليه حيت انا عزلت ندخل لهاد العالم الزبل، حيت هاد الناس هنا ماشي كلشي ولاد الناس وبنات الناس. كاينين بنات الناس ولاد الناس وكاين ولاد القحاب. Donc انا باش غنهضر عليه هو بعيد كل البعد على السوشيال ميديا وما يهضرش عليه، ما يهضرش. Moi je parle pas de mon ex-mari، كنهضرش على عائلتي، ما كنجبدهمش في السوشيال ميديا. هذوك الناس بعاد على السوشيال ميديا. انا اللي عزلت ندخل لهذا العالم وانا اللي بغيت ندخل ليه. عائلتي sont pas dedans. عمركم وريت شي واحد من عائلتي؟ عليكم السلام ابراهيم. Donc بنادم بحال وحده دخلات ديك النهار كانت صاحبة لوستي، شنو كتبات؟ كي دايرة فلانه بالسميات وسميت عكوزتي وسميت. دابا دخلنا عليكم بالله، وهي عارفه انا عندي الاعداء والروينه، وداخله وكتكتب سميت راجلي وسميت هذا. Vraiment بنادم راه كيضحك على الوقت. سي عاقل عقلت يا شاكي. راه ها رامي، رامي واخا عليك ديك 25 فين درتيها انت؟ Faut pas parler à K, t'as dit quelque chose de mal. Tu connais mon ex-mari, c'est très bien. Mais faut pas parler de ma famille ici. Moi, je parle pas de ma famille sur les réseaux. Avant que tu commences encore à me dire son nom ولا le nom de. Parce que واحد النهار وحده قالت سميتو واش راه ما كتبوا ليا فين راجلك فلان، فين راجلك. C'est plus mon mari اخويا، راه مطلقه انا وياه. الله يسهل عليه، الله يسهل عليا. عندي معاه جوج وليدات، وليداتنا على وجه الوليدات كنحترموا بعضياتنا، العائلات كيحترموا بعضياتهم. انا دخلت لهذا العالم. زاكي 6 سنين انت يحكموك في الغياب ولا باقي؟ يحكموني في الغياب؟ كنت حاوية لكمك يا ولد القحبه باش يحكموني في الغياب. سير غلادياتور، سير انت دارتي وديك 100 faux comptes. سير سير، راه نبلوكي دين امك، انا نقولها لك. مسامحة اخويا، ماشي مشكل، واسمح لي حتى انت حيت كنتعصب انايا. غلادياتور حكموا عليا انا كنت قاتله كينيدي. اش حكموا عليا؟ دابا انتم الخوت، شحال من واحد كيحل فمو وغنصدمكم في هاد الايام. مسامحة كا، اسمح لي حتى انت، ما تضحكش معايا في ديك الشيء وراك عارف، لان اللي كيهضر لي معايا في هذا الموضوع كنعرفو كيبغي لارضاء الاعداء، OK؟ وعندك faux compte وعندك compte الاخر اللي كتكون مع الاعداء ديالي. راه كنعرفك نتايا وما تقولش ليا ماشي انت. تكونوش منافقين، تكونوش منافقين. قلتي ما مزوجاش و mon ex-mari. انا مزوجه ومطلقة وعندي جوج ولاد. Mon ex-mari. دنيا ما الرضا ولد الشينويه معاك؟ مالو الاسد؟ اهلا. مالو رضا ولد الشينويه؟ حشمي على كلام السفيه، t'es une femme. شيما غديها فوق كرك خير ليك. انا نقولها لك، نقول كلام سافه، نقول كلام ماشي سافه. هاي الاسد، ça va؟ الحمد لله. نقول اللي بغيت انا في ال live ديالي، الناس موالفين معايا. اش نوريك الرخيصه؟ فين هي وجه الكلباش؟ يلا خرج modérateur. اخويا، الناس ديالي موالفين معايا وكيبغيوني كيما انا، نهضر كيما بغيت، كنعجبهم كيما انا، وموالفين معايا وكيبغيوني وكنبغيوهم، والله يخليهم ليا، موالفين معايا. الاسد، الله يحفظك الزين. Donc اللي تجي انت تقول لي كيفاش انا نهضر، ما تجيش تقول لي انا كيفاش نهضر في ال live ديالي. نهضر كيما بغيت، انا حره. اللي كيقول لي كلمة زوينة كنقول له 10، واللي كيقول كلام خيبه كنقول له شوف خويا. سمعت عندك طلختي راجلك شي مره، سمعت عند اعداء سلخت راجلي. فين كيعرفوا راجلي؟ انا شوف، منين دخلت في السوشيال ميديا كنت déjà مطلقه، d'accord؟ ايا الاسد، ميرسي. نقول لكم واحد الهضره، المشكلة ديال السوشيال ميديا شنو هي؟ ان الناس كتهضر عليك، كتختار عليك. الناس كيهضروا عليك، كيقولوا عليك شي حوايج بحال هما كيعرفوك احسن منك. شريفه حبيبه، الله يحفظك. فهمتوا؟ كيجي واحد كيبغي يطلع live عليك، كيطلع كيجبد سميتك لان سميتك معروفة في السوشيال ميديا، غتبقى يدوي عليك باش يطلع عليك ال live. À ton avis شنو غيدير؟ غيقول ايوا غيقول شي حوايج ما فيكش، غيبقى يختار، غيبقى يقول شي حوايج، يهضر فيك، يدير هادشي باش يطلع ال live. شوفوا قسما بالله وهاد الرزق الخوت، la plupart كيكذبوا. كنكون انا معاهم كيكذبوا شي كذوب وكيحلفوا كيدعيو في راسهم عم الكذوب، وانتم كتيقوا. ما تبقاوش تيقوا راه السوشيال ميديا راه 80% الكذابه والنصابه. C'est rare باش كاين شي واحد اللي كيهضر معكم من قلبه، كيقول لكم اللي كاين. والله الا كيقولوا شي حوايج حنا ما عرف. بحالي هي هذيك منوله، بحالي. برافو. بحالي اما النوله، عرفتي علاش؟ حيت عمرني نصبت على شي واحد، عمرني ديت شي حاجة ماشي ديالي، عمرني درت لكم شي قوالب. سبحان الله، والله العظيم انت نعطيك الصحة ساميه، الله يحفظك يا اميره. سبحان الله، الانسان الخايب، الانسان الخايب ديما كيكون عنده الزهر. الانسان اللي فهمتوا ما تبلوكيوش، ما تبلوكيوش، ما تبلوكيوش، ما تبلوكيوش، ما تبلوكيوش. علاش بلوكيتو؟ طز كنت بغيتو. الخوت ملي يكون شي واحد، شكون اللي بلوكاه؟ شكون اللي بلوكاه؟ شاكي. كانش عليك تبلوكيها شاكي، خليه خليه مع سفيان بروكسل. دابا انا كناكل، بغيت نسالي. هو كات رجعوه، رجعوا ليا سفيان بروكسل، دخلنا لكم بالله ما ردوه. ناتي فينا هو؟ شوف سفيان بروكسل قدام هاد 227 الناس، انا من بروكسل وانت من بروكسل. دابا انت داخل عندي ال live كتسنطح وكتبين الرجولة ديالك في كومونتيرات. اش بان لك قدام هاد الناس؟ اليوم نديرو انا وياك واحد défi انا وياك. رجعوا له ستيلو، الله يرحم لكم الوالدين، رجعوا له ستيلو. انت بروكسل وانا بروكسل، وانا دابا حاليا بروكسل. الوليدات غيخرجوا دابا من الالعاب يلعبوا، نوصلهم للدار واجي نديرو انا وياك نتلاقاو قدام هاد الناس باش هاد التسنطيح اللي كتسنطح انت في الكومونتيرات.